السلام عليكم المشاهدين ديالنا، اجيو تشوفوا اخوتي معاي ملي كتجيك الحداقه في النصاص الليل، في 12 الليل الفوق انتينا والجنون والضوء طافي وشعل الشمع بحال كعمل تحضير الجن. كيقولوا الشعوذة هنايا، الشعوذة اخوتي. المهم هنا اخوتي بقينا فايقين مع كان الشتا تبارك الله ما شاء الله الخير دا الشتا. قلت شنو غنعدل، ارا نوض نعدل الرغيف، ما جانيش الناس ما جانيش الناس. كان جاب لي خاي واحد الخنشه طحين 10 كيلو و2 كيلو سميده، وقلت صافي غنعدلهم كاملين اللي ليها ليها. ايوا صافي يما شعل لي الضو منينا، خاي شعل الضو منينا، والله الا غير طقوس تحضر الجن. شوفوا صليوا على النبي وقراوا ايات الكرسي قبل ما نكملوا الفيديو، قبل ما نكملوا الفيديو عندكم دراكم شي تصرفيقه ولا شي حاجة. المهم هزيت ديك الخنشه الطحين اللي شوف هاشم تدور معايا الشمعة. خليني نقول من المقادير ضحكتني. الجن ديالي طلب لي الترين وطلب لي الذبيحة هذه العشية. المهم البرمة الماء طايبه، يبغيو السخونيه ما يبغيوش البرودة. ايوا صافي اخوتي ديك الخنشه هذا الطحين عدلت فيها غير نص وكيلو د السميده، غنفرق هذوما في الليل وباش يصبحوا مطروحين، وعاد غنكمل الفركه الثانية يعني الخنشه الطحين كاملة بنعدله. وهذا اخوتي هذا هو الضوء د بني احمد، هادشي اللي عطى الله. ايوا تفكرني شي كنت نقول ويلي يا خوتي والله الا الله يحفظ من مي في هالسن هذا ويجي الزهايمر. تهلاي في الجنون ديالها، الجنون ديالي عزازي معايا مساكن الحبايب تحب. انا طفيت الجن ال patron ديالهم قال لي طفي علينا الضوء خلينا نعسو. الملعقه انت وينهم؟ قلت له صافي يعني الجن ما يكون هاني، خليه نعس ارتاح لي الصباح، صباح الغايب الصباح مطيبين. ايوا اش نقول لكم، واش نتوما بحالي كيضربكم الجنون يقول لكم نوضوا صاغونا الرغايف في النص د الليل. شوفوا انا فركت مزيان اخوتي، عرفتي شي ساعة ولا مع وزيادة وانا نفرك سبحان الله بديك العجين، والله الا تقلي الجن بارك. هنينا متقربين. هنايا كبت لي ما الزيت البلدية من نكهة الجبلية، الزيت ديالنا اخوتي حنا باقي شي الزيت. شكون فيكم هنايا قاص الزيت الجديدة يقول لنا كيفاش، واش زلقتكم مزيانه ولا لا؟ هنايا عملت ديك الزويته كنزيد نرطبو شوية باش يرطب ويصبح لي يعني مطروح مزيان، باش مع ديك الستا كنشعل الفرنو نعدل المقله ونبقى نطراح. ها نتوما دابا فيقوني الجنون على الصباح وقالوا لي ونوضي تقعدي، نوضي راه العجين ديالك راه خمرات. ايوا قطعنا خوتي هاد العجينة عدلناها فوق ديك الطابله، وبعدا نمشي نفطر ونهاديك ونرجع نطبخ. هذه العجنه عاوتاني الثانية شي كان باقي في ديك الخنشه باليت به وعاود كيلو السميده. المهم اخوتي هنايا الطقوس عاملاها على الارض، ما كاين لا حصر لا زربيه لا والو. هنايا خرجنا شوفوا تبارك الله، شوفوا والله لا الجنون ديالي لا يرضاو عليا ما عدلت لهم هذا الرغيف هذا ما في نصاوص الليل. والمقله خوتي والله الا شي اجواء واعرة ملي كيكون الشتا وانتي كنعدل الرغايف. واو شوفوا هنايا صافي ساليت يعني ساليت حتى المغرب. كرغيفه مزوجه ماشي célibataire، كرغيفه عند الرغيف ديالها قلبها. شحال هي هنا المجموع؟ 62 مزوجين تبارك الله ما شاء.